He's crazy like his food. ايوه. What about باربيكيو؟ يا حبيب قلبي يا عادل، وباربي باربيكيو. يا شو لطيف. موني؟ شو هيدا؟ شو خبرني؟ شو هالمخلوقة هاي؟ خبرني، اعطيني معلومات. بالتفصيل. كل شيء. يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا عادل. يلا. رح خبرك بالتفصيل. لا لا، قبل التفاصيل. شو؟ خبرني اكل. اكل؟ شو؟ اكسل فكسل. نعم. يا لطيف يا عادل. لا اكسل. لحظة، شو اكسل فكسل هاي؟ اكسل فكسل يعني كله مثل ما بدك. منين بتجيب لي هالكلمات؟ المهم عدول. ايه خبرني. شو هيدا؟ طلعت لعندها على البيت؟ شو طلعت لعندها على البيت؟ رحت مثل ما قلت لي 9:30 10 الا ربع. okay. بالليل. ايه. ارتعبت. ليه؟ اول ما بتوصل على البوابة. ايه. يا لطيف يا عادل، عندها كلب دوبرمان. إيه، لا لا لا. شي كلب؟ لا، كلب شو؟ دوبرمان. دبرمان. هذا اللي ديناه هيك. شو؟ دبرمان، دبرمان عباس. شو قلت اني ليه؟ دبلمان. المهم عدول. ايه. وعندها شو واحد تاني؟ في واحد تاني جوا. ايه. كلب شلوف قد ما بدك. يلا. شلوف؟ كلب نوعه شلوف. شيانلو. شلوف. شيانلو. ما شلوف طارق من خاره هيك بيعمل هيك، بيهبش عليه التهبيش. يا ساتر يا رب. ايه هلا ربك حميد انه مربطتهم. ايه. طلعت لفوق على الدور. ايه. دقينا الجرس وكذا. عندهم هذا الجرس تبع هيك. ايه هذا. حلو. فت لجوا. ايه. اول ما بتفوت عادي. ايه. قلبك بينشرح. بيتهم كثير حلو قالوا لي انا. معلقه تبلوح. ايه. يا لطيف. تبلوح؟ يا لطيف يا عادل. شو تبلوح؟ مزوقه. يا تبلو يا لوح. يا لوح. تبلوح تبلوح هذا اللي عليه صور وما صور. ايه. المهم طقم كنبيات، اضاءة ما اضاءة كثير حلو. ايه. صوفية حلوة. ايه. شيء unusable. نعم. يا لطيف يا عادل. نعم. شو قصتك له عادي؟ unusable؟ شيء unusable يعني ما بينوصف. لا قوية كثير هاي. إيه، شو لك؟ unusable. المهم عدول قعدنا هيك. ايه. بلشنا، بتعرف انت خيك العرس ما بيفوت دغري بالقصة. كل من هون اخذ لها انا معي كاسكات. كاسكات؟ كاسكات. ايه. كاسكات كاسكات؟ لك كاسكات كاسكات هذا اللي عليه اغاني. كاسات؟ اللي هو ما هي بعدها اسمه كاسات مش كاسكات عباس. شو قلت انا كاسكات؟ ايه؟ المهم ما انتبه. بعد ايام الكاسات هي. اوه بتحب الطرب. طيب بتحب الطرب على ايام الكاسات بعدها؟ يا شو لك ها؟ كاسات شو اخذت لها ايام اغاني؟ اغاني لاحمد اردوغان. بتحبه بتجن عليه. عباس اسمه احمد دوغان مش احمد اردوغان. لا هيدا مطرب تركي اللي انا عم بحكيك عنه عادل. بس بقى ايه بتحب الاتراك زويقه. طيب عال وحياتك عدول. هلا من بعد هول دغري فتوا بالموضوع ولا لك شو فتنا بالموضوع؟ طول بالك جايك. حضرتها فيلم. حضرتها فيلم؟ انت طالع قلت تحضرها فيلم؟ لك طيب ما معك كل الليل، انت شو دغري كوني فكانة. طيب شو حضرتوا اي فيلم؟ Gold with the Wind. حلو كتير. ايه Gold؟ Gold with the Wind. اسمه Gone with the Wind. شو اسمه بالعربي؟ نعم؟ بالعربي شو اسمه؟ ذهب مع الريح. ايه شو معنى ذهب؟ Gold. Gold with the Wind. ما بغشك عني عادل. كيف بتركبهم هون؟ كل كلمة مسؤول عنها أنا. قعدنا، هذا فيلم ساعتين، الله لا يحطه بديار حدا. إيه؟ ساعتين ونص وقعدت نطرت لتخلص الفيلم وكذا. إيه؟ صارت تفرجيني على ألبوم الصور، عندها واقف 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 واقف. شوفي فرجتك على شو؟ عندها ألبوم صور. ألبون؟ ألبون ايه؟ بيقولوا ألبوم صور. ما هن الصور بيكونوا محطوطين بألبوم. ألبون وأجبون. ألبوم عباس مش ألبوم. ألبوم ما كلهم بيقولوا. عادل أنت ليه تنهر مني طيب؟ يا ما بنهر منك. وحياة عادل أنت بتشوفني طالع طلعتي بالإنجليزي بتكسر لي مقاديفي شو هالطلعة؟ طالع غلط يا عباس. شو بدك مني هلا عادل؟ ما بدي منك شيء. الواحد بيجي ليحكي كلمتين بيقعد 10 ساعات. ما أنا بدي أقعد 10 ساعات؟ ما أنت عم كل كلمة بدك توقف. أنت ما بتتعلم إنجليزي طيب؟ أنا بتعلم إنجليزي؟ أنت بتنقهر مني، بتعرف ليه؟ ليه؟ لأنه في بيني وبينك chemical أنا. في شو في chemical كبيرة. شو chemical؟ في chemical انا وياها. كيف فيها؟ chemistry، chemistry اللي هي. طيب شو غلطت انا يعني فيها هالكلمة؟ عباس ما تخليني اقول لك اياها. ها؟ شو اللي بدك تقول لي؟ ما تخليني اقول لك اياها. لا قول شو بدك تقول. في عالم. قول لشوف. شفتك فوق وشفتك تحت. لكن انا ما تخليني اقول لك اياها. شو هي؟ I saw you جاكسس.